يا مساء الخير، يلا بينا النهارده بقى هنعمل احلى بيتزا. يلا بينا نشوف الطريقه والمقادير. معانا هنا ربع كوبايه ميه دافيه ومعلقه خميره كبيره ومعلقه سكر، بنقلبهم وبنسيبهم على جنب. معانا هنا كوبايتين دقيق فيهم معلقتين زيت وربع معلقه بيكنج باودر ونص معلقه سكر وربع معلقه ملح. لو حابه تحطي معلقتين لبن بودر مفيش مشكله. ومعانا نص كوبايه ميه دافيه. الميه حسب الدقيق بتاعنا، انا هنا بستخدم سنبله الفرات لجميع الاستعمالات. هنحط هنا الخميره ونبتدي نحط الكف كده بتاع العجان ونشتغل. ننزل الميه واحده واحده علشان الدقيق ممكن ياخد نص، ممكن ياخد نص ومعلقتين، اكتر او اقل حسب الدقيق بتاعنا. نبتدي نعجن فيها حلو قوي. لو بتعجني على ايدك مفيش مشكله، بس بتاخد وقت شويه بتاع 10 دقايق. العجينه هنا لقيناها لسه بتتقطع، نديها كمان. عجينه البيتزا يا جماعه بتلزق شويه، ما بتكونش عجينه ناشفه، لا بتكون بتلزق شويه. رشه دقيق وبنلمها وبنسيبها تخمر، يعني تاخد لها بتاع نص ساعه عشان مقدار صغير. هنا بقى بعد ما خمرت هنحطها قدامنا ونرش رشه دقيق ونبتدي نجيب النشابه ونفردها. معانا صينيه مقاس 32، ما ندهنهاش ولا حاجه. العجينه يا جماعه ما نسيبهاش تخينه، العجينه تبقى رقيقه، عشان كده بتخمر في الفرن. ونبتدي نفرد العجينه على قد الصينيه. عايزه تعملي لها حوافر اعملي لها، مش عايزه خليها كده زي ما انا عاملاها. وبنجيب شوكه وبنخرم العجينه طبعا عشان ما ترفعش في الفرن مع السخونيه. هتحس طبعا كل الحاجه اللي عليها وقعت. وانتي برضو بتحطي الحشو تبتدي تبططي عليها. انا ما بحبش الصلصه بتاعه البيتزا عشان بيبقى فيها سنه توم. جبت هنا معلقتين كاتشب وحطيت عليهم سنه ملح وسنه فلفل، برضو للناس اللي تبقى مستعجله ممكن دي ابسط طريقه. معايا هنا جبنه موتزاريلا وعليها جبنه شيدر بس اجنبي، وعشان الجبنه الشيدر المصري يا جماعه ما بتسعش. ومعانا هنا زيتون مخلي، ولو عندك جبنه رومي برضو ابشريها وحطي. وبعد كده معانا هنا 3 صوابع سوسيس الموجود عندك. ومعانا هنا قطعتين 3 بسطرمه. نبتدي نحطهم على البيتزا ونبطط عليهم حلو. ونبتدي نحط الطبقه التانية من الموتزاريلا والشيدر والرومي ونفردهم حلو على البيتزا. وتكون الفرن هنا انا كنت هنا مسخناها. البيتزا بتاخد حوالي بتاع تلت ساعه ونص ساعه ل5 دقايق زي ما انت شايفه. بقى بعد ما طلعت ريحتها حكايه مفيش كلام. نقطع بقى ونشوف ولا لزقت في الصينيه ولا حاجه. تحفه، ريحتها تحفه، طعم من الاخر. تابعوني دايما على صفحتي مملكة الحلويات، هتلاقوا كل جديد. شكرا على متابعتكم.